وأنا لا شيء آخر. لست من أتباع رغم الساهرين على دروب الملح، لكني أسدد نسبة مئوية من ملح خبزي مرغما، وأقول للتاريخ: زين شاحناتك بالعبيد وبالملوك الصاغرين ومر. لا أحد يقول الآن لا، لا أحد يقول الآن لا. وأنا لا شيء آخر، واحد من أهل هذا الليل، أحلم بالصعود على حصاني فوق لأتبع الينبوع خلف التل. فاصمد يا حصاني، لم نعد في الريح مختلفين، أنت فتوتي وأنا خيالك، فانتصب ألفا وصك البرق، حك بحفر الشهوات أوعية الصدى، واصعد تجدد وانتصب ألفا. توتر يا حصاني وانتصب ألفا، ولا تسقط عن السفح الأخير كراية مهجورة في الأبجدية. لم نعد في الريح مختلفين، أنت تعلتي وأنا مجازك خارج الركب المروض كالمصائر. فاندفع واحفر زماني في مكاني يا حصاني، فالمكان هو الطريق، ولا طريق على الطريق سواك. تنتعل الرياح، أضئ نجوما في السراب، أضئ نجوما في الغياب، وكن أخي ودليل برقي يا حصاني. لا تمت قبلي ولا بعدي على السفح الأخير ولا معي. لا تعتذر عما فعلت، أقول في سري، أقول لآخر الشخصي: ها هي ذكرياتك كلها مرئية، ضجر الظهيرة في نعاس القط، عرف الديك، عطر المريمية، قهوة الأم، الحصيرة والوسائد، باب غرفتك الحديدي، الذبابة حول سقراط، السحابة فوق أفلاطون، ديوان الحماسة، صورة الأب، معجم البلدان، شكسبير، الأشقاء الثلاثة والشقيقات الثلاث، وأصدقاؤك في الطفولة والفضوليون. هل هذا هو؟ اختلف الشهود، لعله وكأنه. فسألت: من هو؟ لم يجيبوني. همست لآخري: أهو الذي قد كان أنت أنا؟ فغض الطرف والتفتوا إلى أمي لتشهد أنني هو. فاستعدت للغناء على طريقتها: أنا الأم التي ولدته، لكن الرياح هي التي ربته. قلت لآخري: لا تعتذر إلا لأمك.